خدت بالك؟ اه. عباس قال لي كلمه على انت الاكسبتنس عليك حاجات يا اخي. في اليوم بتاع الاكسبتنس، يعني بعد ما قالوا محمد سعد من مصر، يعني اللي هو مقبول يعني، مش يوم البرايم، يوم الاكسبتنس. رحت عباس لقيته بيحضني بيقول لي احنا دلوقتي يا معلم المسؤوليه ما بقتش بقى مجرد ان انت رايح تغني، مسؤوليه ان انت رايح تشرف بلدك. طبعا بتمثل بلدك. فاكر انا عباس الجمله دي؟ في كلمات كده انت فاهم ما بتنساهاش، ما بتنساهاش. تقول ايه؟ فاكر يا عباس الجمله دي؟ يعني انا فاكر نسيم ده مثلا لما جه قال لي انا خلاص مش هتقابل، هم اختاروا مش عارف 7 او كده، فاكر؟ قلت له هتقابل، واول ما اتقابل اول واحد رحت حضنته. والولد ايهاب كان بيعيط الولد ايه؟ قلت له انت اه والله قلت له انت هتتقابل.